السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا أرحم الراحمين. أيها الأحبة، أشكر الله عز وجل على هذا اللقاء، ونشكر فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد وجمعية الدعوة والإرشاد توعية الجاليات بأبها وإخواني في هذا الجامع المبارك على تنسيق هذه المحاضرة وهذا اللقاء، وأسأل الله يجعل ذلك في موازين حسناتهم، ويجعلنا وإياكم أيها الأحبة ممن يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسير على نهجه ويتبع سنته ويحظى بشفاعته وبرؤيته يوم القيامة. أيها الأحبة، عنوان هذا اللقاء محبة الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم. ومن هو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نتكلم عن من أيها الأحبة؟ نتكلم عن أعظم شخصية، أعظم بشر خلقه الله. تصور البشر من آدم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، أفضل وأعظم وأحسن وأجمل هؤلاء جميعا من هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحسن الناس خلقا وأفضل الناس تواضعا، اجتباه ربه واصطفاه واختاره وهداه وجعله خاتم الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، بل هو أفضل الأنبياء على الإطلاق صلى الله عليه وسلم. فهو الذي أشرقت بنوره الدنيا واهتدت بهداه البشرية، فكان نعمة وهداية ورحمة ونورا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله تبارك وتعالى كمل هذا الرجل، هذا النبي، هذا الإمام صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. لم يحبه البشر فقط، بل حتى الحجر والشجر والدواب تحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك يا أيها الأحبة، رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء وقد أظلمت الدنيا بالجاهلية والشرك والوثنية. إن هذه البشرية حينما تخبطت في ظلمات الجهل، جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم لينقذها صلى الله عليه وسلم. إن البرية يوم مبعث أحمد نظر الإله لها فبدل حالها، بل كرم الإنسان حين اختار من خير البرية نجمها وهلالها. لبس المرقع وهو قائد أمة جبت الكنوز فكسرت أغلالها. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بزغ الصباح بنور وجهك بعدما غشت البرية ظلمة سوداء، فتفتقت بالنور أركان الدجى وساء على الكون الفسيح ضياء. ومضى السلام على البسيطة صافيا تروي به الفحياء والجرداء، حتى صفت الكون أعظم شرعة فاضت بجود سخائها الأنحاء. يا سيد الثقلين، يا نبع الهدى، يا خير من سعدت به الأرجاء، صلى الله عليه وسلم. نعم، هذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول أحدهم: يحن الجذع من شوق إليك ويذرف دمعه حزنا عليك، ويجهج بالبكاء وبالنحيب لفقد حديثك وكذا يديك، صلى الله عليه وسلم. فما لي لا يحن إليك قلبي وحلمي أن أقبل مقلتيك
وأن ألقاك في يوم المعاد وينعم ناظري من وجنتيك، فداك قرابتي وجميع مالي، وأبذل مهجتي دوما فداك، تدوم سعادتي ونعيم روحي إذا بذلت حياتي في رضاك. حبيب القلب عذرا لا تلمني، فحبي لا يحق في سماك، ذنوبي أقعدتني عن علو وأطمح أن أقرب من علاك، لعل محبتي تسمو بروحي فتجبر ما تصدع من هواك، عليه الصلاة والسلام. الصحابة الكرام رضوان الله عليهم أحبوا هذا الرسول صلى الله عليه وسلم، وكيف لا يحبونه وقد اكتحلت أعينهم برؤيته، واهتدت قلوبهم بنوره، وأشرقت نفوسهم بضيائه، وأقبلت قلوبهم إليه، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم في تواضعه، في حبه، في حرصه، في شفقته، في رحمته عليه الصلاة والسلام. فهو عظيم البركة صلى الله عليه وسلم، بركته إلى يوم القيامة، بركته على البشرية، بركته على الإنسانية، بركته على الكون بأكمله، بركته على الحياة صلى الله عليه وسلم. وعظيم في رحمته، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فبما رحمة من الله لنت لهم. نعم، عظيم في حرصه وحبه وأخلاقه عليه الصلاة والسلام. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، حديث أنس في البخاري ومسلم: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذا أنقذه الله منه، كما يكره أن يقذف في النار. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. هذه 8 الأمور التي تتعلق بها القلوب ينبغي ألا يسبق إلى قلبك واحد من هذه 8، وأن يكون قلبك مليء بحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم أولا. نعم، هذا هو المؤمن الصادق في حبه للنبي صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. هناك مواقف كثيرة أيها الأحبة، نأخذ نماذج فقط، وإلا الصحابة رضوان الله عليهم ضربوا أروع الأمثلة، والصحابيات كذلك في حب النبي صلى الله عليه وسلم. فهم يحبونه لأن حبه عبادة، لأن حبه عليه الصلاة والسلام من أركان هذا الدين العظيم. ولذلك لا تقبل الشهادة إلا أن تقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا إله إلا الله نفي وإثبات، لا معبود بحق إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعبد الله عز وجل إلا على منهجه ومن طريقته وعلى سبيله وعلى منهجه صلى الله عليه وسلم. فكيف يمكن أن تصلي إلا والرسول صلى الله عليه وسلم إمامك وقدوتك؟ وكيف يمكن أن تكون مسلما إلا بعد أن تحب الرسول صلى الله عليه وسلم؟ أما من أبغض الرسول صلى الله عليه وسلم فهو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فهو أبتر البركة وأبتر العقب وأبتر الخير والعياذ بالله. وكل ما زاد حبك للنبي صلى الله عليه وسلم
ازددت قربا منه في حياته مع سنته والتزام منهجه، وفي موته تكون أقرب للنبي صلى الله عليه وسلم. أبو بكر الصديق الذي هو رقم 1 من الصحابة، وهو أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم من الرجال، وهو صاحبه في الهجرة وصاحبه في كل مكان. جئت أنا وأبو بكر وعمر، وذهبت أنا وأبو بكر وعمر، ودخلت أنا وأبو بكر وعمر، وخرجت أنا وأبو بكر وعمر. الله أكبر. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم عند البيت وقد خنقه عقبة بن أبي معيط المشرك الضال، فدافع بقوة وضرب أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، لكن من أجل ماذا؟ من أجل أن ينقذ رسول الله صلى الله عليه وسلم. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ أبو بكر الصديق الذي كان يخشى على النبي صلى الله عليه وسلم في الغار، فيطمئنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول: يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الله أكبر. نعم أيها الأحبة، أبو بكر في حادثة الهجرة كان يسير أمام النبي صلى الله عليه وسلم تارة، وخلفه تارة، وعن يمينه تارة، وعن يساره تارة، فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: ما لك يا أبا بكر؟ قال: يا رسول الله أتذكر الرصد فأسير أمامك، وأتذكر الطلب فأسير خلفك، وأخشى عنك عن ميمنتك فأسير عن يمينك، وأخشى عليك من يسارك فأسير عن يسارك. لا إله إلا الله، ما أعظم القلوب إذا امتلأت بحب الله وحب رسوله صلى الله عليه وسلم. هذا أبو بكر، حتى والنبي صلى الله عليه وسلم يسجى وميت والناس تموت في بعض فيذهب إليه ويقبل وجه النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: رحمك الله حيا وميتا، ويطمئن الناس في ثبات، في اطمئنان. موت النبي صلى الله عليه وسلم ليس بالأمر الهين. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يقف أبو بكر على المنبر ويقول: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات صلى الله عليه وسلم، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. هذا هو الموقف العظيم الذي شهد لأبي بكر بأنه من أعظم المواقف، مع موقفه أيضا في حروب الردة رضي الله عنه وأرضاه. فكان من أحب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم هو أحب الناس إلى أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه. أعطاه ماله كله ووقته كله وجهده كله وكل شيء، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم حصل ملاحاة، حصل خصومة بين أبي بكر وعمر، فكان يقول النبي صلى الله عليه وسلم: هل لا تركتم لي صاحبي، هل لا تركتم لي صاحبي، فما أوذي بعدها. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. ولذلك يسمع النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وهو يقول: إن عبدا من عباد الله خيره الله بين الدنيا والآخرة فاختار الآخرة. الصحابة يعني صامتون، لكن أبو بكر يبكي. لماذا؟ يعلم أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنه سيموت، وأنه هو الذي يخير عليه الصلاة والسلام. نموذج آخر عمر في قوته وصلابته وشجاعته رضي الله عنه وأرضاه، كان صريحا مع نفسه يقول: يا رسول الله والله إنك لأحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. الله أكبر. فيقول صلى الله عليه وسلم: لا يا عمر حتى أكون أحب إليك من نفسك. فيأتي مرة أخرى يقول: يا رسول الله والله إنك لأحب إلي من كل شيء حتى من نفسي. قال: الآن يا عمر
الآن يا عمر. ولذلك عمر رضي الله عنه وأرضاه لديه اقتراحات، وأحيانا يجرؤ في غزوة الحديبية، فكان يناقش النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله ألسنا على الحق أليسوا على الباطل؟ على ما نعطي الدنية في ديننا؟ قال: إني رسول الله ولن يضيعني الله. هكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم. ويذهب إلى بكر ومثلها يقول بعد ذلك، يقول: خشيت إني أسأت الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم. يقول: فكنت أتصدق لذلك الموقف. عثمان رضي الله عنه وأرضاه الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يستحي منه ويقول: ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة. عثمان بعثه النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة الحديبية إلى قريش، لأنه كان لديه علاقات، عثمان رضي الله عنه وأرضاه، ولديه قرابة. فلما وصل إلى قريش فاوضهم، لكن لا حيلة. قالوا: إن أردت أن تطوف أنت بالبيت طف، أما محمد ومن معه لا يطوفون. قال: والله ما كنت لأطوف بالبيت ورسول الله صلى الله عليه وسلم لم يطف. ولذلك لما أشيع أنه قتل، لأنهم حبسوا عثمان، أشيع أنه قتل، فالنبي صلى الله عليه وسلم بايع الصحابة على القتال. نعم، هذه مواقف عظيمة للصحابة رضي الله عليهم. علي رضي الله عنه وأرضاه حينما يقول النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة: لا أعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله، هذا الشاهد، ويحبه الله ورسوله. فبات الناس يدوكون، يعني يفكرون ويتأملون: من هذا الشخصية، من هذا الرجل الذي حظى بهذا الموقف العظيم؟ لا أعطين الراية غدا، الراية التي يقاتل عليها ويذهب إلى خيبر يقاتل اليهود في خيبر. لا أعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. يقول عمر: فكنت أرفع قامتي رجاء أن يعطيني رسول الله صلى الله عليه وسلم الراية. ثم لما صلى الفجر والتفت قال: أين علي بن أبي طالب؟ قالوا: يا رسول الله إنه يشكو الرمد في عينه. قال: إلي به. فجاءوا به يهادى بين الرجلين ما يرى، فبصق في عينيه فما كان بها من رمد، وشفي. معجزات للنبي صلى الله عليه وسلم. ثم أعطاه الراية وقال: على رسلك. إذن هذا الرجل يحب الله ورسوله بشهادة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول سهيل بن عمرو في غزوة الحديبية، يقول: والله ما رأيت مثل محمد عليه الصلاة والسلام وأصحابه، والله ما يأمر أمرا إلا ابتدروا أمره، ولا يتكلموا إلا خفضوا الأصوات عنده، ولا يبصق إلا استقبلوها بأكفهم ودلكوا بها وجوههم عليه الصلاة والسلام. ما هذا؟ وفدت على الملوك والرؤساء فلم أرى كمحمد وأصحاب محمد عليه الصلاة والسلام. عمرو بن العاص يقول: والله لو طلبتموني أن أصف رسول الله صلى الله عليه وسلم ما استطعت، فما كنت أحد النظر حياء من النبي صلى الله عليه وسلم. مواقف عظيمة تدل على حبهم. وأبو سفيان لما غدرت المشركون، غدروا في السبعة على ماء الرجيع، منهم خبيب بن عدي وزيد بن الدثنة، لما قتلوا زيد قبل أن يقتلوه يقول أبو سفيان: يا زيد أسألك بالله، هل تريد أن محمد مكانك وأنك في أهلك؟ قال: والله الذي لا إله إلا هو ما أحب أن يشاك رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكانه شوكة وهو في مكانه عليه الصلاة والسلام، فيقطع ويقتل. خبيب أيضا
يقولون له نفس الكلام. قال والله ما أحب أن يشاك بشوكة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإني في أهلي، ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. الله أكبر. أنس بن مالك الذي خدم النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات، لا شك أنه حظي بأمر عظيم وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فأضاء فيها كل شيء عليه الصلاة والسلام. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وسلم. قال فمات رسول الله صلى الله عليه وسلم فأظلم فيها كل شيء. هذه مواقف، وإن كانت المواقف كثيرة جدا. صحابية أنصارية رضي الله عنها قتل زوجها وأخوها وأبوها وولداها في أحد، فكل ما قالوا قتل أبوك قالت ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، قتل زوجك ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى قالوا هو بخير، قالت حتى أراه. فذهبت فرأت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله كل مصيبة بعدك جلل، يعني هينة، المصائب أهون ما دام أنك بخير يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو دجانة يقول لما حمل المشركون على رسول الله صلى الله عليه وسلم تترست للنبي صلى الله عليه وسلم وجعلته يتترس بي، فكانت السهام تتقاذف حتى أصبح كالقنفذ. أبو دجانة رضي الله عنه وأرضاه من السهام دفاعا عن النبي صلى الله عليه وسلم. سعد بن أبي وقاص يقول له ارم سعد فداك أبي وأمي. طلحة رضي الله عنه وأرضاه وهو يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الموقف في أحد حينما أصيب صلى الله عليه وسلم وكسرت رباعيته وشق وجهه وسقط في الحفرة صلى الله عليه وسلم، جاءت السهام على يد طلحة حتى شلت يده رضي الله عنه وأرضاه. أبو عبيدة في ذلك الموقف لما رأوا أن المغفر قد حلقتاه قد دخلت في وجنتي النبي صلى الله عليه وسلم عالجوها، حاول أبو بكر وعمر ما في فائدة. ما الذي حدث؟ قال أبو عبيدة عنكم، ثم أخذها يجرها بأسنانه حتى سقطت أسنانه دفاعا وحبا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا نقول نحن؟ ماذا نقول نحن لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أيها الأحبة، المحبة ليست ادعاء، هناك مظاهر لمحبة النبي صلى الله عليه وسلم: طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، والانتهاء عما عنه نهى وزجر وحذر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. نعم، الدفاع عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم، توقيره، متابعته، طاعته. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. هذه من مظاهر محبة النبي صلى الله عليه وسلم كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. من أحب شيئا أكثر من ذكره، فكم أنت تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم؟ أبي يقول: يا رسول الله كم أجعل لك من صلاتي؟ أجعل لك من صلاتي النصف؟ قال: إن زدت فخير. قال: الثلثان؟ قال: زدت فخير. قال: أجعلت صلاتي كلها لك يا رسول الله. قال: إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. الله أكبر. كذلك أيها الأحبة، كثرة تذكره وتمني رؤيته. يقول عليه الصلاة والسلام: إن من أشد أمتي لي حبا، وهذا أمر نفرح به. إن من أشد أمتي لي حبا أناس
أو ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. يقول من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. الله أكبر. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول وددنا لو رأينا إخواننا. قالوا يا رسول الله ألسنا إخوانك؟ قال أنتم أصحابي، إخواني الذين سيأتون من بعدي، عليه الصلاة والسلام. نعم. ولذلك في أثر في حديث أنه صلى الله عليه وسلم سأل الصحابة يعني عن أفضل الناس أو أقربهم إلى الله سبحانه وتعالى في معنى الحديث، فقالوا الملائكة. قالوا وما لهم لا يكونون كذلك وهم عند ربهم؟ قالوا الأنبياء. قالوا وما لهم لا يكونون كذلك والوحي ينزل عليهم؟ قالوا نحن. قالوا وما لكم لا تكونون كذلك وأنا بين أظهركم؟ إنما هم أناس يأتون بعدي ويؤمنون بي، عليه الصلاة والسلام. فهذه أيضا من ما يجعل الإنسان يفرح ويطمئن ويزداد رسوخا ومحبة للنبي صلى الله عليه وسلم. أيضا من مظاهر محبته محبة قرابته صلى الله عليه وسلم وأهل بيته عليه الصلاة والسلام، محبة على السنة وليست كما يفعل الشيعة والصوفية والعياذ بالله، يخرجون من هذه المحبة إلى الشرك والوثنية، ويدعون لهم العصمة والألوهية والربوبية والعياذ بالله. أيضا محبة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، هذه من مظاهر حبك للنبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. لا تسبوا أصحابي. انتبه، أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك محبة سنته عليه الصلاة والسلام. نختم أيها الأحبة بثمرات هذه المحبة. ما هي ثمرات حبك للنبي عليه الصلاة والسلام؟ الفوز بمحبة الله عز وجل. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. حلاوة الإيمان، 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان كما مر معنا. مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. ولذلك جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم. قال أنت مع من أحببت يوم القيامة. ولذلك أنا سيقول ما فرحنا بشيء فرحنا بمثل هذا الحديث، فإننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر. نعم. فتحب النبي صلى الله عليه وسلم أنت معه يوم القيامة. مغفرة الذنوب وذهاب الهموم والغموم، فكل ما أحببته وأكثرت من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أذهب الله همك وغمك وغفر ذنبك. أيضا أنك ترد على النبي صلى الله عليه وسلم على الحوض الذي ماؤه أحلى من العسل وأبيض من اللبن وأباريقه كعدد نجوم السماء، من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا وإياكم منهم. فيسقيهم صلى الله عليه وسلم، فتكون ممن يرد الحوض على النبي صلى الله عليه وسلم فيشرب في ذلكم اليوم العظيم الذي يشتد فيه الكرب والحر والعطش والخوف. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول يحال بيني وبين أناس فأقول أمتي أمتي، فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فأقول سحقا سحقا بعدا بعدا لمن غير وبدل. فنعوذ بالله أن نغير وأن نبدل. أسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا وإياكم حب رسول الله صلى الله عليه وسلم،
وأن يحشرنا في زمرته، وأن يوردنا حوضه، وأن يرزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم. أسأله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا وإياكم لطاعته سبحانه وتعالى واتباع سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. شكر الله لكم، وأسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل هذا المجلس من المجالس التي ترفعكم عند الله عز وجل في الدنيا والآخرة. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.